الحمد لله خلصت كل شغل البيت. اسمع، شو رأيك انه نحن نروح عند جيراننا؟ ايه والله فكرة حلوة. بابا ماما لوين رايحين؟ بنات نحن رايحين عند جيران مشان نقعد نتسلى شوي، okay؟ وطبعا انتوا كنتوا بدكم تروحوا على السينما فبدكم تأجلون الروحة، okay؟ يا ربي لهلا ما عاد فينا نروح على السينما، شو هالحظ؟ جودي عندي فكرة، شو رأيك نعمل سينما بالبيت؟ wow فكرة بتجنن، يلا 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 نبلش، رح نزين ونعمله أحلى سينما. طب وين المكان؟ تعال نحطه بكراج بابا. نعمل السينما بالكراج؟ ايه يلا يلا نبلش. You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Okay guys، طبعا عزمنا صديقتنا وهلا رح نحتفل ونعمل اشياء كتير. يلا تعال، الحمد لله خلصنا المشوار، يلا يلا تعال تعال. كأنه في صوت فيلم. ايه شو هذا؟ استني لحظة، كراجي؟ كراجي شو سويتوا فيه؟ مين رح ينظف كل هذا؟ ماما وبابا. ماما وبابا هذا كله مو نحن سويناه، نحن لقيناه هيك. هلا بتشوفوا شو رح يصير فيكم يا بناتي. وانتوا رح تنظفوا كل هذا. نحن اسفين خلاص. الحمد لله نظفنا كل هالمكان وصار نظيف. ايه والله تعبت، تكسرت كل جسمي. الحمد لله يا بناتي تعلمتوا انه ما لازم نحن نعمل اشياء غلط. تعلمتوا من غلطكم. Okay guys، هون بنكون وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسوا تحطوا like واشتراك وبس، bye.